السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الاحداث الرئيسيه ديال الشابيتر 2 من لابواط اميرفي. في الفيديو اللي فات كنا شفنا الاحداث الرئيسيه لي زيفينمون برينسيبو ديال الشابيتر 1. دابا غندوزو للشابيتر 2. Alors, chapitre 2. Donc au début du chapitre 2, في البدايه ديال chapitre 2, le narrateur Sidi Mohamed. Donc, le narrateur هو Sidi Mohamed. Donc, au début du chapitre 2, le narrateur parle du mardi. غتكلمنا على الثلاث يوم الثلاثاء. Un jour néfaste pour tous les élèves du MSID. واحد اليوم مشؤوم بالنسبة لجميع التلاميذ ديال المسيد. علاش؟ غنشوفوا حنايا التفسير ديال هذا الشيء. car ils doivent réciter لأنهم غيضطروا يعرضوا réciter le Coran qu'ils ont déjà appris. حيت داك يوم الثلاث التلاميذ ديال المسيد غيخصهم يعرضوا القرآن اللي حفظوه ملي بداو القرايه في المسيد. هادشي باش لو ناراتور في لو ديبي دو شابيتر يقولنا هاد لو جور سي ان جور نيفاست، يوم مشؤوم. alors le MSID ou l'école coranique يعني المسيد او المدرسه القرآنيه se présente comme un espace étouffant، هو واحد الفضاء اللي كيخنق لو ناراتور. دونك لو ناراتور نيم با لو MSID، ما كيبغيش لو MSID. alors au MSID le maître d'école اللي المعلم ديال المدرسه اللي هو الفقيه et les coups de sa baguette. les coups هو الضربات ديال sa baguette يعني ديك العصا اللي كيستعملها الفقيه de Kognacé sont source de cauchemar، هي مصدر واحد الكوابيس et de souffrance معاناة pour le petit garçon. شكون هو le petit garçon اللي هو le narrateur الحاكي سيدي محمد. le maître d'école est un personnage autoritaire، يعني الفقيه واحد الشخص اللي سلطوي. il recourt au châtiment corporel كيلجأ للشاتيمون العقاب الجسدي et aux punitions. donc هنايا donc في هذا لو ديبي دو شابيتر 2 لو ناراتور سيدي محمد غيتكلم لنا على لو ماردي هاد الثلاث. قلنا ان جور نيفاست، ما تنساوش هاد لو فوكابولير بالفرنسي. حنا ندير لكم المقابل ديال هذا الملخص باللغه العربيه، ولكن حنا خاصنا نعقلوا على لو فوكابولير اون فرونسي. دونك في هذا لو شابيتر 2 في البدايه ديالو دونك لو ناراتور كيما قلنا تكلمنا على لو ماردي، قلنا ان جور نيفاست، خاصنا نعقل على لادجيكتيف نيفاست يعني يوم مشؤوم، ونعرف السبب علاش. car ils doivent réciter le Coran qu'ils ont déjà appris، حيت les élèves du MSID التلاميذ خاصهم يعرضوا القرآن اللي حفظوه ملي يدخلوا ليكول. داكوغ et le فقيه عنده واحد لا باغيت دو كونياسي، واحد العصا دو كونياسي ديال السفرجل كيستعملها باش كيعاقب التلاميذ. ensuite سيدي محمد دونك تكلمنا على لو ماردي على يوم الثلاثاء فاش غيرجع للدار. دونك ا سون روتور بعد العوده ديالو للمنزل لو ناراتور تروف سا مير سوفرونت، غلقى الام ديالو كتعاني فيها شقيقه، ومعها في الدار لاله عيشه. دونك لاله عيشه اون امي انتيم دو لاله زبيده، صديقه مقربه من لاله زبيده. لاله زبيده دونك سي لا مير دو ناراتور. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش لي بيرسوناج راه كاين فيديو كيقدم لي بيرسوناج برينسيبو دو لا بواط اميرفي بالتفصيل، وكاين فيديو على شابيتر 1. دونك لاله عيشه اون امي انتيم دو لاله زبيده بروبوز غتقترح اون فيزيت او سانكتوير دو سيدي علي بوغالب. لاله عيشه غتقترح على لاله زبيده انها يمشيو بجوج لواحد الضريح اللي سميتو سيدي علي بوغالب، لان لاحظت ان سيدي محمد الوجه ديالو شاحب ولاله زبيده حتى هي مريضه. دونك لونفون pourra boire de l'eau du sanctuaire، قالت ليها راه ولدك يشرب الماء ديال داك الضريح et retrouver ainsi sa gaieté et sa force، ويسترجع القوة ديالو والبشاشة ديالو. quand سيدي محمد arrive au mausolée دونك لاله زبيدة لاله عيشة وسيدي محمد غيمشيو هاد الموزولي اللي سميتو لو موزولي سيدي علي بوغالب، ولو ناراتور يوصف لنا داك التراجي المسار الطريق. دونك هنا quand Sidi Mohamed arrive au mausolée, il nous décrit ce lieu. Il nous décrit يعني كيوصف لنا ce lieu هذا المكان et les différents rituels. rituels هما طقوس. هنا في هاد لي باج الكلمات اللي عندهم نفس اللون بالعربية وبالفرنسي يعني هما الشرح ديالهم. دونك باغ اكزومبل هنا عندنا ريتويال بالاخضر، غنمشيو للمعنى ديالها باللغة العربية هو طقوس. دونك
فاش مشى سيدي محمد لهاد الضريح غيوصف لنا ويتكلمنا على لي ريتويال الطقوس كي سي باس اللي كيوقعوا في هذاك الضريح، يعني الناس شنو كيديروا في هذاك الضريح. ولكن مي à la fin de la visite في الاخر ديال الزياره le narrateur se fait griffer par un chat. le narrateur غيقمشو واحد القط، يعني سيدي محمد هذاك الموزولي عامر بالقطط، يعني كيربيو القطوطه، سيدي محمد تقرب من واحد القط هو يقمشو. صحيح. دونك حنا خاصنا نعرفوا ليستوار لي زيفينمون ونعرفوا هاد لو فوكابولير بالفرنسي. لو جور سويفون في اليوم الموالي معلم عبد السلام دونك اللي هو لو بير دو ناراتور لو بير دو سيدي محمد demande à لالا زبيدة de ne pas envoyer le narrateur en مسيد. معلم عبد السلام فاش فاق الصباح غيطلب من لالا زبيدة مرتو ما تصيفطش سيدي محمد المسيد يقرا لانه مريض بسبب هذاك الضربه ديال القط. سيدي محمد prend 2 jours et demi de repos، يومين ونص ديال الراحه. 2 jours et demi pour vivre comme un prince loin de فقيه sa baguette، يومين ونص باش يعيش بحال لو برانس الامير وبعيد على الفقيه والعصا ديالو. دونك لو ناراتور كيكره لو مسيد، هادشي باش هاد يومين ونص غيدوزها بحال الامير. ensuite le narrateur parle des salutations، غيتكلمنا على لي سالوتاسيون على التحيات، يعني غيتكلمنا على لي فوازين الجارات ديالو فاش كيفيقوا الصباح، هذاك السلام اللي كيديروا الصباح، ديك صباح الخير الله يسعد الصباح اتسيتيرا. دونك غيتكلمنا في واحد صفحات بزاف على لي سالوتاسيون اي لي سويت دوزاج اونتر لي فوازين، وغيتكلمنا على دريس لو تانيو، ومن بعد غيتكلمنا على دريس لو تانيو. دونك دريس لو تانيو ردوا البال كاين دريس العواد ودريس لو تانيو. دريس العواد راه الجار ديال سيدي محمد، ودريس لو تانيو هنا عندنا لابرونتي دو سون بير، المتعلم، يعني معلم عبد السلام الاب ديالو ناراتور هو دراز نساج، وعنده واحد السيد كيتعلم عنده اللي هو دريس لو تانيو هو لابرونتي دو سون بير. شنو كيدير هاد الدريس؟ كي فيان بور فير لي كوميسيون دو ميناج، كيجي كيتقدى، كيجيب الصخره وكيشري داكشي اللي خاص في الدار، يعني الخضره اللحم الدجاج اتسيتيرا. دونك هادو هما لي زيفينمون برينسيبو دو لا بواط دو شابيتر 2 دو لا بواط ا ميرفي. شفنا انا لو ناراتور في الاول تكلمنا على لو ماردي جور نيفاست، قلنا علاش نيفاست يوم مشؤوم، من بعد تكلمنا على لا فيزيت دو موزيل سيدي علي بوغال، تكلمنا على الزياره ديال الضريح اللي قام بها هو والام ديالو لاله عائشه، وغيتكلمنا على لاله عائشه وغيوصف لنا هذاك الضريح. ومن بعد تكلمنا على هذا يومين ونص اللي ياخذ راحه، غيتكلمنا على لي سالوتاسيون دي فوازين، على التحيات الصباحيه ديال الجارات. في الاخر غيتكلمنا على دريس لو تانيو لابرونتي دو سون بير. الفيديو ديالنا ان شاء الله المقبل غيكون على شابيتر 3 الجزء الثالث والاحداث الرئيسيه ديالو. ولكن قبل ما تبداو بالشابيتر 2 لا 3 ضروري تكونوا عارفين لي زيفينمون برينسيبو ديال شابيتر 1 و سورتو لي بيرسوناج برينسيبو. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.